Hey guys, welcome back to my YouTube channel. In this video we're going to talk about 9 ways to express opinion. So if you're interested, just keep watching this video. في الفيديو ده هنتكلم عن 9 جمل كده صغيرين اقدر استخدمه لما احب اعبر عن رأي شخص ليا. بنستخدمهم في بداية الجملة وبعدها الجملة كاملة. طب يلا بقى نشوف ايه السنتنس دي. اول سنتنس هي in my opinion. in my opinion. opinion معناها رأي، فمعنى كده الجملة في رأيي. فأقول مثلا in my opinion you will do it. in my opinion you will do it يعني من رأيي سوف تفعلها كده. you will do it على بعض تستخدم بمعنى ان هو عايز يعمل حاجة فانت بتقول له انا من رأيي ان هتقدر تحققها، هتقدر توصل اللي انت عايز توصل له. phrase number 2 from my point of view. from my point of view. point of view كده على بعض معناها وجهة نظر. فلما اقول from my point of view معناها من وجهة نظري. فمثلا اقول from my point of view there are many solutions. from my point of view there are many solutions. من وجهة نظري ان في حلول كتير. phrase number 3 according to me. according to me. according to me معناها وفقا لي. برضو هي حاجة بتعبر عن رأي، معناها واضح. هما كلهم بيعبروا عن رأي، بس في كل جملة هتلاقيهم مستخدم verb مختلف أو صيغة مختلفة. هنا according to me وفقا لي. فمثلا أقول according to me that's a good idea. according to me that's a good idea من وجهة نظري أو وفقا لي إن دي فكرة كويسة. phrase number 4 to my mind. to my mind. mind معناها عقل، فتو ماي مايند معناها من وجهة نظري من عقلي. الموضوع كله ان انا بعبر عن رأيي ليا. فاقول مثلا to my mind you should tell her the truth. to my mind you should tell her the truth من وجهة نظري انك لازم تقولها الحقيقة. to my mind you should tell her the truth. the truth. phrase number 5 the way I see things is that. the way I see things is that. ما حدش يجي يقول لي ازاي قلت things و is. هي is هنا مش عايدة على things. is هنا عايدة على the way. معنى الجملة ايه؟ الطريقة اللي انا بشوف بيها الامور هي كذا، فهي دي عايدة على the way. الطريقة اللي انا بشوف بيها الامور كذا بتكون كذا. فاقول مثلا the way I see things is that he did well. the way I see things is that he did well من وجهة نظري أو من الطريقة اللي أنا بشوف بيها الأمور إن هو أدى كويس، هو he did well يعني. phrase number 6 I assume. I assume معناه كده أنا أفترض. verb assume ده معناه يفترض، أنا بفترض. بصوا دي بنستخدمها أكتر لما أكون أنا ليا رأي شخصي في حاجة هتحصل في المستقبل، لكن أنا ما عنديش دليل أنا ليه قلت كده. يعني مثلا حد كده يجي في الوقت ده ويقول إيه تقريبا كده ان الكورونا هتزيد اكتر، فمثلا الحظر هيزيد. هو بيقول كده بس يعني ما عندوش دليل قاطع او مثلا مفيش بيان رسمي نزل بيقول ان الحظر وقته هيزيد او ان الدنيا هتبقى اسوأ. مفيش حاجه رسميه قالت كده، هو بيفترض ان ده هيحصل بس اكيد مفيش حاجه لسه. فبنستخدم I assume انا افترض. فمثلا اقول I assume that schools will be closed. I assume that schools will be closed. انا بفترض ان المدارس هتتقفل، او اي بقى مثل بقى على اي حاجه انا بتوقع ان هي هتحصل بس انا ما عنديش دليل قاطع عليها. ده استخدام assume اكتر من هو راي personal، زي مثلا شكلك جميل او انت اديت كويس. يعني assume استخدامها مختلف شويه. phrase number 7 I would say. I would say معناها انا اقول. يعني ايه انا اقول؟ يعني من وجهة نظري من رأيي كلهم نفس المعنى. فمثلا ممكن اقول I would say you look beautiful tonight. I would say you look beautiful tonight يعني انا من رأيي كده ان انت شكلك beautiful، شكلك جميل النهاردة. phrase number 8 in my view. in my view. in my view برضو معناها من نظري. هي شبه قوي from my point of view، وطبعا قلنا ان كلهم معناهم ان انا بعبر عن رأيي. فاقول مثلا in my view you are right. in my view you are right من وجهة نظر ان انت صح. رأيي الفريزز دي حلوة جدا، وانا بحب جدا الجمل البسيطة اللي بنقدر نحفظها ونستخدمها من غير ما نفكر، عشان فكرة انا بتكلم لغة تانية غير my mother tongue او my first language ده لغتي الام. الموضوع صعب، الموضوع بيوتر، الموضوع بيخوف. فلما بحافظ جمل استخدمها من غير تفكير
ده بيساعد وبيسهل الدنيا، عشان مبقاش في موقف انا اوريدي خايف ان انا هتكلم لغه تانية غير لغه الام، بخصوص ان انا محتاج اركز ان اكون جمله صح، بخصوص اني محتاجه انطق صح، كتير كتير بيوتر. فان انا ابقى حافظه جمل ونطقها الصح بتركيبها بكل حاجه واقوم قايلاها كده على طول، بيسهل وبيساعد جدا. فانا بحب الطريقه دي جدا، وده اللي انا استخدمته عشان اتعلم انجلش. So if you liked this video, just hit the thumb up, subscribe to my YouTube channel, وفعلوا الجرس to get everything new I post. Bye, ciao.